ها الو. يا اخي ماكو هيك شمس تنزل هي وجهالها وبنات عمها وتجيب العشيرة كلها. حرام حرام يا عم الحاج، حرام. ايه الحر ده؟ حرام. يعني قلعناك هدومك. حرام. ما نقدرش نقلعك اكتر من كده. فاتحة بث مباشر بالعراق بس على العراقيين، يعني الشمس ولو يعني اذا نقول بس على العراقيين فالمشكلة من الحكومة. هذا وزير الكهرباء يا اخي وزير الكهرباء والله العظيم من كثر ما يعني تافه واستخسر اتفل عليك حتى ما يشفري. بس تسأل الحكومة قال لك سنة الجاية راح نسوي لكم كهرباء مثل دبي، وسنة الجاية تصير أخس، أو بس تحمل حديد عليهم شوية وجو يحمى وحار وتنقطع الكهرباء. وزير الكهرباء السلام عليكم ذب استقالة. هذا مو خوش.